السلام عليكم، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. هذه متابعة تقول راح نبدا قصتي direct في الوقت الحالي parce que فيها بزاف احداث، ما كان لها نروح لتفاصيل مملة تاع الصغور ولا الزواج ولا المشاكل اللي تعاودوا تقريبا في كل القصص. مع العلم حكيت قصتي الوحدة وحطيتها من قبل وحبيت نسمعها بصوت لبنى. شكرا لك اختي. تقول بعد ما كتروا المشاكل بيني وبين أهل زوجي، خصوصا أخته، قرر زوجي يكري سكنة في ولاية أخرى قدام خدمته. كنت أنا في الشهر السادس من الحمل ومهددة باش يطيح لي ال bébé بسبتهم، والطبيب قال لي لازم الراحة تامة، لكن هما ما يستعرفوش. كرينا F3 صغيرة على قدنا والحمد لله. قلت لهم لا بغا chambre وكوزينة ولا المشاكل لا علينا. خملت داري بشوية، نطفتها، خرجت أنا وراجلي، شرينا ماعن، حطني وراح لخدمته. شوية هكا طبطبت عليا مرة، قالت لي أنا جارتك. فتحت الباب وجابت معاها موسكوتشو وباركت لي للدار، وجدت أنا قهوة وقعدنا مجمعين. قلت لها نظن كنتي تعرفي اللي كراو قبلنا؟ قالت لي ايه، كانوا زوج صحاب يقراو في الجامعة وقالوا لراجلي بلي ما حبوش يقعدوا في الإقامة كراو هنا، بصح قعدوا شهرين وراحلو بسكات، ما قالوا لحتى واحد. أنا خلعت، شهرين برك؟ قلت لها علاه؟ قالت لي بالك لقاو كريه رخيصة على هادي، بصح ما نظنش، كانوا مخلصين الكريه 6 اشهر. هنا انا خدمت لي، شكون يستغنى على دراهمو؟ اواه كاينه حاجه. غير جا راجلي حكيت له واش صرا، قال لي بديتي تجيبي في الحكاية تاع سوق نسا، اختك منهم، ما تضليش تدخلي فيهم لدارك. انا هكاك وبقيت موسوسه من هضرتها. المهم تعشينا ورقدنا وفطنت على الزوج، نلقى الحس الفوق تاع شغل بلوطة تلعب. قلت كيفاش مخلين وليدهم لهاد الوقت يلعب؟ رحت شربت ورجعت، حاولت نرقد ما قدرتش، هذيك البلوطة غير رايحة جاية وانا رقادي خفيف، اي صوت يفطني. قعدت نحلف الصباح نروح نهضر معاهم. جا صباح خبرت راجلي، قال لي واش دخلنا؟ قلت له ليل كامل ما رقدش على جالهم، كيفاش واش دخلنا؟ قال لي دبري راسك وراح. هيا خدمت لي في راسي. وحنا كان عندنا سمانتين ملي سكننا، قلت هادو سمانتين حتى البارح باش سمعت هاد الصوت، بالك وليدها في هاد النهار ما جاه شرقات، نعذرهم وخلاص. لكن المشكل تعاود نفس السيناريو في نفس الوقت غدوة من داك على 2 تاع الليل، وبقيت فاطنة مع الصوت هذاك وقاعدة نحلف فيهم. نحب نجي نفطن راجلي باش يسمع الصوت، نلقاه راقد وحال فمو يغيظني، نعرفو راهو عيان. نقعد نتقلب حتى الفجر. هيا الصباح راح راجلي من وانا لبست حجابي وطلعت نجري عندهم، ساعة وانا نطبطب، واحد ما حب يفتح. ما نعرف اذا داروها بالعاني ولا خرجوا صباح. هيا هبطت لسكنتين نغلي. لحقت العشية عيط لي محمد اسمه راجلي، قال اسمعي اليوم بايت في الخدمة. هنا قلبي طاح، خدكم خوافة مليار. قال لي غلقي مليح واذا كاش مصرى عيطي ما تخافيش، راني غير هنا قدامك. قلت له في قلبي لا بغا تخدم في نفس ال bloc يا مرتك جاجة. شعلت تلفزيون، قلت نبقى فاطنة حتى الصباح وخلاص. بصح هكاك داتني عيني ويا دلالي ونفطن على الزوج. بصح هاد المرة ما كاش صوت البلوطة، كاين صوت الماشينة تاع الخياطة تضرب، يا وتقول راهي تضرب لي عند راسي. شعري بقريب نقطعو من هاد les vampires اللي ساكنين فوقي، يخدموا غير في الليل. مع التقلاق تاع الحمل كمل direct. غير طلع الصباح وجا محمد، قلت له دوك تروح عندهم تهضر معاهم. يا حوجي ما كاش اختك اللي تصبح عليا على 5 تنقرش، كاين هادو. قال لي واش دخل اختي دوك، راهي خاطيتك وخاطيها. قلت له روح روح هضر معاهم قبل ما يحكموني جنوني. هيا طلع صرالو كي حالتي، ساعة هو يطبطب ما كان والو، حتى شاف جار هابط سقساه، قال له عندها عام والدار مغلوقة واحد ما ساكنها. قال له بصح رانا نسمعوا الحس. قال له ممكن من حاجة أخرى، بصح نأكد لك الدار عندها عام مغلوقة. هيا هبط عندي قال لي متأكدة راك تسمعي الحس الفوق؟ قلت له والله غير سمعته، وإذا حبيت في الليل نفطنك تسمعوا. رقدنا ديك الليلة ما كان والو، تانية التاني حتى رجع محمد يشوف فيا بنص عين، قال لي هادو غير من تأثير الهرمونات تاع الحمل اللي صدعتيني بيهم كل ما يصرى مشكل. حلفت له غير الصوت اللي سمعته وما رانيش نخرط. هيا راقدين حتى قلع الصوت تاع الماشينة، فطت محمد بالخف وانا فرحانة وقعد مخلوع. قال لي كيفاش ما راهمش ساكنين وشكون راهو يخيط؟ قلت له درتني نتخيل لا. قعد حاير ويخبش في راسو تقول لقمل ركبو. ايا تعاود الامر كل ليلة حتى خلاص قلت له دوك تجيب numéro تاع مول السكنة يفتح دارو، ممكن مطرطقين الدار وساكنين يخرجوا غير في الليل. قال لي تمهبلي تمهبلي. اي الحمد لله لقى السيد وخبرو، راح فتح الدار فارغة ما فيها والو. قالوا محمد بالك نسكنت كي عندك عام وانت غالقها، اذا نقدر نجيب لها راقي. قالوا معليش، خلى المفتاح وقالوا بعد السمانه نرجع نديه. هيا راح للراقي اللي دلوها عليه وحكالو عفوا وش كاين. قالوا ما نقدرش دوك نجيك، بنتي راهي في السبيطار، لكن نعطيك ما مرقي رشو في الدار حتى نجيو نرقيها. والحمد لله قعدنا 3 ايام ما كان حتى صوت، حتى نهار الرابع رحت تعشيت ونغسل في سناني، شفت في المراية ونلقى صورتي المعكوسة رافدة مقص وتقص في شعرها، بصح الشعر ما تنقصش بقى هو هو. عيط مرة واحدة وطحت من الخلعة. فطنت على راجلي يرمي الماء فوق وجهي، رمى واحد 20 ريتلا فوق وجهي، ما يعرفش حتى يرش. قال لي وش بيك؟ خفت نقول له ما يصدقنيش. قلت له زلقت وطحت، داني تكسلت في فراشي. قال لي من احسن نروح للطبيب باش نشوفوا ال bébé كش ما صرالو ولا من الطيحه. قلت له ايه. رقدت عاود فطنت على مرا قاعدة قدامي وتمسح على كرشي وتقول لي كيما قتلتوا لي وليدي نقتلكم وليدكم. جيت نتحرك ونعيط ما قدرتش، حتى راحت ونقلع بالبكاء. فطن محمد مخلوع يسكت فيا ويسقسي، نقول له والو والو غير منام ماشي مليح، هو يقرا عليا القران حتى رقدت. رحنا للطبيبه الصباح، قالت لي ال bébé النبض تاعو راهو ضعيف، ماركات لي دواء وخرجنا وانا نخمم في المراة، قلت بالك غير منام ماشي صح. هيا رجعنا ويصدمني محمد، قال لي راح نبات في الخدمة. حللته ما يروحش، قال لي علاش راكي خايفة، صوت وحبس وخلاص. جيت نحكي له واش راني نشوف ما قدرتش، حاجة حبستني. ايا هو راح وخدكم شعلت كاع الضواء وتلفزيون وقعدت نعس في الساعة كل دقيقة، يعني تفوت نحسها ساعتين، حتى راحت تريسيتي يا زهري. هنا قلبي طاح من الخوف. شعلت الضوء تاع التليفون ورحت نجري، شعلت الشموع كانوا غير 3، حطيت وحده قدامي وعيط محمد، قال لي دوك نجي ما تخميش. قعدت نستنى حتى حسيت حاجة فاتت من الباب، من كثرة الظلمة ما قدرتش نميزها. شعلت الفلاش تاع التليفون ويا خياتي حاجة مشعره من الفوق للتحت، لا عينين لا وجه لا والو، وتقرب وانا نعيط. حبيت نقرا القران من الخوف وليت نتخلط لي كاع، حتى طاح لي التليفون من يدي، نحوس عليه ونمس شعر خشين، يا يما تقول الشوك. قال لي وحده بوحده وحده بوحده، بقى غير يكرر فيها. حكمني واحد السطر في كل شيء يروح ويجي، حتى جات تريسيتي. جيت نهبط من فوق السرير ونلقى روحي عفست على حاجة، طليت نلقى عظمة خشينة تاع حيوان، بصح ما عرفتش تاع واش. عيطت لمحمد قلت له دوك تجي، مسكين 20 دقيقة وكان عندي، لقاني الصفرة ونرعش، غير شفتو نط نبكي، ناض يقرا عليا في القرآن ولساني تسرح. قدرت نخبره بكلش ودرت بصبعي لديك العظمة، شافها تخلع ويقول لي من وين جات هذه؟ قلت له على بالي انا. رفدها قال لي غدوه نجيب الراقي، الحالة ما راهيش تعجب. قلت له لا لا نخرجوا دوك من هاد الدار. قال لي ترجعي تسكني مع اهلي؟ قلت له الجنون ولا مالك؟ قال لي ها حاسبه الكريه سهلة واقل بالخف نلقى، غدوه نجيب راقي وخلاص. جاب الراقي حكى له كلش حتى من الحس تاع دار الفوق. ايا ناض يقرا ما صرا والو. قالوا اذا نقدروا نروحوا للدار اللي فوقكم. محمد قالوا ايه عندي المفتاح. ايا راح ناض يقرا وانا نسمع في الحس والباب تاع الشومبرا يتغلق، قريب طار من بلاصتو. بقى الراقي يقرا، حبس شوية قال محمد كي رشيت الماء راك قتلت لهم وليدهم. قالوا حتى ندو وليدهم باش نروحو. قالوا عندك الولاد؟ قالوا محمد لا لا بصح راهي enceinte. قالوا لازم تحصنوا رواحكم كل يوم وانا غدوه نرجع نقرا. وخرج يجري وشاد يدو اليسرى. لحقوا محمد لبرا، كي بعدو على ال bloc سقساه وش بيه، خرج مزروب. قال له كي كنت نقرا شفت دار صغار عليا وتضياق ويدي رقدت الدار، لازم نجيب لها زوج صحابي رقات يقراو معايا، راهم بزاف ديك الدار، وانت اذا قدرت من الاحسن تشوف لك كريه غيرها. محمد قال له خلصت كريه تاع عام ما كاش دراهم. انا طليت من الطاقة نشوف محمد يهدر مع الراقي وقعد يخبش في راسو كالعادة ويخمم، عرفت بلي كاينه حاجة. جا شاع القران وحكى لي واش صرا، وقعد يقنع فيا باش يرجعني عند اهله حتى يدبر دراهم ويلقى كريه، بصح انا ما حبيتش. قال لي راسك يابس، كاش ما يصرى لوليدنا تخلصيها غالية. وخرج. قعدت نخمم في هدرتو ونتفكر اختو كيفاه تهمتني في شرفي، وكيفاش تفاهمت مع بنت عمها بلي انا سراقه ودورت عجوزتي وشيخي عليا. قلت والله ما نرجعها، داك المشاعر ولا هما. هيا رحت نطيب، شعلت تحت المقله وصونا التليفون، رحت نشوف شكون، لقيت numéro ما نعرفوش، قلت باينة غلطوا. رجعت للكوزينه نلقى النار طفات والغاز داير حاله. بالخف طفيت الضوء وفتحت طاقه، قلت ما شعلتهاش بالك، نظن متخمه بزاف نسيت. عاودت شعلتها وتدور القفله وتطفى. يبست راسي وعاود شعلتها حتى نسمع ال clim شعلت. رحت مخلوعه، طفيتها وعاود شعلت حتى تفكرت بلي كنت شاعل القران بصح بس. رحت طليت نلقى تلفزيون كحل ما كان والو. قعدت في الارض، قلت لهم اطفوا وشعلوا كيما تحبوا parce que نتوما راكم تخلصوا في تريسيتي والغاز. ما نعرف وين جاتني الجرأة حتى نصيب الماء داخل الصالون، قلت لهم تخلصوا الماء تاني. الله غالب، الزعاف دار لي ال courage، وليت نخلط في الهضرة برك. هيا على زهري رحت بيت الراحة حاشاكم، ونلقى السباله مفتوحه، غلقتها ونط نسيق قبل ما يلحق الماء لل tapis، ونقرا في القران وال climatiseur شاعل، كانت تبرد فيا. كملت ورحت نحيت la prise تاعها تاع ال climatiseur، طفيت تلفزيون، عيط راجلي قلت له جيب العشاء معاك. قال لي علاه راكي مريضه ما قدرتيش طيبي؟ قلت له لا لا. حضروا دوك الناس وما حبونيش نعيا ونطيب. اللي ما عنده زهر وين يروح ما يقبلوهش. تعشينا وقعد محمد غير يخزر فيا بنص عين، قال لي ما بدلتيش رايك؟ قلت له لا لا. رفد روحه وراح رقد. غسلت انا الماعن ورحت كسلت قدامه، عطاني بظهره ويطلع لي الغاز للراس. ماشي عارف علاه الجنون مهبليني انا، normalement يجوا لي هو يحكوا له ذاك الراس المقمل على العام يخبش فيه. حتى ناض الحس الفوق، غمت راسي ورقدت، قلبي برد. نط صباح راسي وجع فيا وسطر في كرشي و la grippe حكمتني. عصبت راسي ولبست بيجامه خشينه وهكاك وبقيت بردانه، حكمتني الحمى البارده، زدت فوقها بدعية تاع قطيفه. رجلي شافني هرب وليت كيما المتشردات. ايا هو جا خارج ويلقى اختو راح تطبطب، يا حوجيانا هادي وش جاب جدها، وتعنق خوها وتسلم وتعاود وتتسيتت، ولا غير توحشتكم قلت ندير لكم surprise. قالها محمد وكيفاش عرفتي الدار؟ قالت له ماشي خويا وصل معاكم القش حطني وراح. ايا وشافت فيا، عاودت شافت في خوها، قالت له شكون هادي؟ قال هادي العجوز مسكينه صبتها برا في هاد البرد جبتها تبات هنا. شفتو الستوت لعبتها زعما ما تعرفنيش. قلت لها خير ما جابك؟ قالت لي توحشت خويا ومرتو من كثرة ما نحبكم ما قدرتش نقعد بلا بيكم، دار سماطت كي رحتو. قلت لها في قلبي تحبك حبه وتعضك طبه ان شاء الله. هيا دخلت وجات تسلم عليا، قلت لها راني مقريبيه ما كان لا تسلمي. قالت لي اوه خسارة عليك، لا بغا فيك الكورونا وباقي فيك عمر قليله سلم عليك. قلت لها في راسك ان شاء الله. جات ترجع لي الهضرة حبسها راجلي، قالها جيتي في وقتك، اصلا راهي مريضه وعيانه، من جهة تعاونيها ومن جهة تونسيها. قلت له لا لا ما استحقيتش، كاين الجنون راني متونسه معاهم. خزرت فيا مخلوعه، قلت لها راني نقصر، ادخلي شربي قهوة ما زلت محطوطة. اي هو خرج عيط للراقي، قالوا العشية نجيك. قعدت مع حماتي العزيزة، قلت لها واش رايك انت طيبي الفطور وانا نخمل ونسيق؟ قالت لي معليه، اصلا كون طيبي ما ناكلش طيابك، قادرة ترمي فيه كاش جرثومة. هاد المصيبة كل ما طولش لسانها تصرى لها كاش حاجة. رحت نخمل في القش حتى زاد سطر عليا، حسيت حاجة تضغط لي على كرشي وسخونه. شافتني حماتي قالت لي تكسلي دوك نجيب لك حليب. انا تكسلت ونشوف زوج اقزام صغار جاو يتمشاو وطلعوا فوق كرشي ويصوتوا فوقها عفوا، وسطر يزيد، ما قدرتش نعيط مستر. حتى جات حماتي باش راحوا، لقاتني نتلوى. عيط لمحمد جاي يجري، داوني للطبيبه. كي كشفت عليا قالت لي عاودتي طحتي على كرشك؟ قلت لها لا لا. قالت لي الطفل راهو نبضو ضعيف بزاف بزاف، لازم ديري هادوك التشكك وماذا بيا ما تحركيش من بلاصتك لمدة 2 سمانات. خرجت نرجف ومحمد طريق كامل هو يضرب في ال volant وينسف، مع العلم حكيت له واش شفت. قال لي تحبي هاك تحبي غير هاك، وانا غير ساكته ما قلت والو. رجعنا للدار لقيت الدعوة ساكته، خاطر رجلي ما كاش. عيط لها محمد قالها وين راكي؟ قالت له راني في الطريق راجعه للدار. دخل قالها علاه؟ قالت له والو غير يما مرضت شوية. قلت ما خليهاش وحدها تهدر وصوتها يرجف. كوبا ونط نضحك. قلت له يا خاه اللي ما درتوش انا في عام داروه الجنون في ساعة. قال لي محمد راكي تهدري يا، حطني وراح جاب الراقي. ورحت تكسلت بصح سطر والله ما حبس يروح ويجي. كنت دخلت انا في شهري السابع. ايا سمعت محمد برا يهدر، جاب العشاء حطو وقال لي راني جبتهم طلعوا للدار يرقيو فيها. ويا خياتي كل ما يقراو سطر في كرشي يزيد وانا نتلوى، حتى حسيت حاجة سخونة تهبط. لقيتوما خرجت هكاك نجري ونطيح، نعيط لمحمد هبط يجري عندي، دخلني بالخف لبسني ورحنا للسبيطار. سلكت على شعره. وزاد وليدي ايمن مسكين كان صغير بزاف بزاف، حطوه في القرعة، قعدت سمانه وخرجته. قالوا لي لازم يبقى في الدار معقمه ومش مليح تخرجوه حتى يشد روحه. قال لي محمد زعما نروح لدارنا ونديروا العقيقة تمسح، معليش كل تاخيره فيها خيره. قلت له واش دار فيها الراقي؟ قال لي التيت معاك ما سقسيتوش اصلا. رجعنا للدار وهو راح للراقي، قال له خلاص خرجناهم السكنة. عيط لي محمد من الفرحة وخبرني، وفاتوا سمانتين كلش هادي. حكمت ايمن دوشت له بالقنطه، قلت لكم كلش فيه صغير والطري خفت عليه، حطيته في دوحة. وهذيك الليلة يعني كالعادة راجلي بايت برا، ورحت نطيب العشاء حتى نسمع ايمن يبكي. كي جيت نروح ليه اسكت، طليت من الباب نلقاها رفداته وقاعدة عند الطاقة وهي مفتوحة. قدمت باش نقولها حطيه، فجأة لقيت أيمن في دوحة. ديك المرة ما كاش، قلت أكيد من الضغط راني نتخيل برك ما كاش منها. جا محمد في الليل تعشاو، حتى قال لي خالتي راهي جاية هي وسارة، قالوا لي نلاقيهم نوصلهم. قلت له شفت اللي يعرفوا واجبهم، واحد الناس معيطوا ما سقساو. قال لي بديتي. والله غير غاضتني كيفاش عجوزتي ما جات طلت على وليد وليدها ما والو، وحتى خاوتو ما جاوش نساهم، malgré وحده زيدت ورفتها في نفاسها بلا ال cadeau، وحده بنتها دارت عملية وراحت عند ماليها في ولاية اخرى، ورحت نجري نطل عليها وانا والو، تقول قطة ولدت، تليفون وما رفدوهش. هيا الصباح نط فرست الدار وخملت مليح. خالة راجلي صامطة شوية، تضل تقرعج في دارها الغبرة، ما عينها مسخين، خبيت كل حاجة قابلة للكسر. بنتها سارة متزوجة وعندها زوج بنيات، واحدة عندها 8 شهور كبيرة 4 سنين، بصح طيارة النار الحمراء، الدار اللي تضيف فيها تكسر لهم لا تخسر لهم حاجة. لا علينا. وجدت الفطور كان قضالي راجلي كلش، وراح قضالي صباح وراح يجيهم. بعد ساعة نسمع الحس برا، ها هي جات، فتحت الباب وتدخل حية تجري، ما شفت والو غير الريح ضرب في رجلي حتى نسمع أيمن يضبح. قلت بدينا بسم الله، رحت نجري نلقى بنت سارة تقرص فيه من خدو، بعدها عليه. شافت وقالت لي طاطا هذا طفل يبكي بالخف، أنا والله ما صيرت القرصة. قلت لها يا بنتي عند ماما هيا. خرجتها وغلقت الباب تاع ال chambre، رحت سلمت على خالته وبنتها، غير شافوني ناض السكانر، نقصتي صفرتي علاه صرالك هاك. قلت لهم في قلبي كون عشتو واش عشت وشفتو واش شفت يبقاو فيكم غير العظام. دخلتهم وفطرتهم، قعدت نغسل في الماعن. جات ساره قالت لي خليني نشلل معاك، قاعدين نقصرو حتى جات بنتها صغيرة مدوشه بالماء من فوق لتحت، ناضت يمها تضبح على درتي روحك هاك، والصغيرة تقولها ماشي انا هي انا. هنا خلاص تبكمت. جات خالة راجل تجري قالت لها فوتي نبدلك، ماشي عارف طيارتك ماشي عارف كاع وين توصلك. هيا قلت لساره خلي الماعن روحي لبنتك. هيا جات عندي بنتها صغيرة، جابت بنتها صغيرة حطتها في المشايه، جابها صاحب راجلي لوليدي cadeau يعني بالخف، جبدتها بلا ما تسقسيني وقالت لي قابليها دوك نرجع. ايا صح زعفت شوي، قلت معليش نفوتها لها وخلاص ماشي دايما يجوا عندي. المهم لتيت شوية مع الماعن حتى نلقى الصغيرة ما كاش. خرجت من الكوزينة نلقاها رايحة للدوش، لحقتها حبست عند الباب وتشوف في ال coin وتضحك تقول واحد يلعب معاها. عيطت لها شافت فيا وعاودت رجعت تشوف في ال coin. هنا خفت direct، عاودت رجعتها للكوزينه وقعدت نعس فيها كيف كيف تعاود تخرج وتروح للدوش. هنا تاكدت باللي الدار مازالت مسكونة، يعني ما كنتش نتخيل برك، قلبي ولا يضرب. فوت هذاك النهار غير نخمم كيفاش ندير، وخالة راجلي وبنتها فهموا بلي كاين حاجة parce que ضليت ساكته، كي سقسو نقول لهم ما كان والو نسكت، ولا غير خفت على ايمن ونحطيت بين خيارين احلاهما مر، يا نقعد نصبر يا نرجع عند غاشية. هيا وجدت العشاء وجا راجلي تعشى، فرشت الضياف في الصاله ورحت لبيتي. ما جانيش رقعت غير نتقلب مع وليدي، كل شوية ينوض يبكي ويحوس يرضع، ليلك حل فوتو. كي لحقت الزوج تاع الليل وليت نخاف هذاك الوقت يا خاوتي، شوية ونسمع البكا تاع بنت ساره صغيرة كامل فطنو. نط رايحة للصاله حتى نلقى البكا من الدوش، لقيت الباب مغلوق، فتحته ودخلت جبتها صبتها في حاله. جاتي ماها تجري تقولي وش داها التم، وانا ما حبيتش نخوفهم، قلت لها بالك ناضت وكي تبدلت عليها البلاصة ناضت تحبي وصلت هنا، ما حبيتش نقول لهم باللي الباب كان مغلوق. ناضت ساره قالت لي لا بنتي jamais دارتها surtout في الظلمة. راجلي الشافيه كي شغل فهم القصة وانا ضربت النح. كي جا الصباح صبحت خالة راجلي تقول محمد وصلنا للطاكسيات، قالها خالتي بالخف زيدوا قعدوا. حتى انا قلت ما قلت لها والو، حتى ساره وقالت لا لازم نروحوا. في قلبي نقول عندهم الصح وين يقعدوا هنا، خاصهم دار المجانين، روحوا هربوا روحوا. وهذا راكو شفتو غير القليل. ضحكت مع طفله صغيرة في النهار وحبت تسرقها مدوش في الليل. ايا ودعوني وخرجوا، رحت وضيت حكمت المصحف عند وليدي وقاعدة نقرا بالصوت العالي. انا نقرا ونحس كي شغل كيما النمل يطلع في رجليا، كي وصل عند كرشي حبس ورجع يهبط، وانا ما حبستش حتى نسمع المراية طاحت في الدوش. نضت وبقيت نقرا هكاك وانا رايحة للدوش حتى نلقى المراية طايحة ومكسره. ما درت والو، رجعت لبلاصتي وقعدت قدام وليدي حتى رجع محمد. غير دخل قال لي ودوك كيفاه. رحت لل chambre جبت سلسلة تاع ذهب، قلت له روح بيعها وكري بدراهمها حتى يفرج ربي. زعف وقال لي هذه ما تزيديش تعاوديها، غير ذهبك اللي ما نبيعوش. حلفت عليه وقلت له ما تبيعهاش، نقعد هنا وخلي اللي يصرى يصرى. خرج وخلاني نغلي وحدي. قعد واحد الساعة ورجع قال لي عيط لصاحبي وقبل يسلف لي قد ما نكرو، يعني 4 شهور، دوك نصبرو حتى يكمل هذا الشهر نكون لقيت دار ونكونو خملنا قشنا. اي الحمد لله اللي فرجع ربي. بصح هو شي فوت 15 يوم اللي بقات. اي واحد الليلة راقدين حتى صون التليفون تاع راجلي في نص الليل، قالوا صاحبو جيب واحد الورق مستحقهم، قالوا دوك نجي. قلت له كون خليت حتى الصباح كيفاش في نص الليل تمسخير هذا؟ قال لي راهو غير هنا وراهو خدام الليل، بالخف نوصلهم له ونرجع. قلت له خلي الضو تاع ال couloir شاعل وروح. ما سمعنيش، خرج direct. تليفوني ما كانش قدامي وخفت نتحرك في الظلمة. تكمشت وقعدت ونحس حاجة تنحيلي في الغطاء بشوي، انا نجبد ويا تجبد. من الزعاف طلعت رجلي ونضربها يا خياتي، وحسيت روحي ضربت حديده، رجلي ناضت تسطر. قلت لكم انا ضربتها وتطلع فوق صدري، ما قدرتش نتنفس. نقولها ما نزيدش نعاود، ما نزيدش نضربك، الخوف يهدر. حتى دخل محمد وهي راحت، سمعني نبكي دخل يجري قال لي كاش ما صرا لايمن؟ قلت له صرا لي انا بسبتك، علاش ما تشعش الضو؟ قال لي هما يخافوا من الضو زعما. حلفت له يزيد يخرج في الليل نكمل معاه c'est bon. شبع ضحك عليا ورقد قلبه بارد. المهم الصباح كي جا خارج قلت له نروح ندير ال vaccin لايمن، قال لي خليه حتى نروح معاكم. قلت له لا ما ناجلهاش، ومنها نخرج شوية نبدل الجو، تخنقت من ديك الدار. اي ديت ايمن وخرجت في نص الطريق نسيت ال carnet تاع ايمن، رجعت نجيبه. انا طالعه حتى نلقى جارتي اللي جات عندي اول مرة شفيتو عليها، هابطت تجري وجهها صفر وتشوف فيا مخلوعه. كي وصلت عند الباب نلقى العتبة مرشوشه. هنا تشوكيت ما فهمت والو، باينة شغل سمعت واحد طالع، هبطت تجري وكي لقاتني انا خلعت ربي فضحها. قريت القران بصوت عالي ودخلت، كان عندي ما مرقي جبته وخرجت رشيت به الباب وجبت ال carnet وعيطت لراجلي خبرته بكلش. قال لي واحد الساعة نجيب راقي ونجي. رحت درت ال vaccin لوليدي، لقيت راجلي داخل ال bloc. طلع الراقي للدار وانا ومحمد هبطنا للجاره. طبطبت المرة الاولى، الزوجة، الثالثة وليت برجلي نطبطب. قلت لها والله ما تفتحيش غندير لك فضيحة هنا، اخرجي. راجلي وبقى مخلوع وقال لي هضري بشوية دوك يسمعونا الجيران. خرجت ليا تقول لي واش خصك عندي؟ قلت لها علاه تعرفيني واش درت لك حتى تسحريني انطقي. قالت لي ماني فاهمه والو واش تقولي. قلت لها شوفي والله ما تنطقيش اليوم نشرب من دمك، حاجة ما راح تسلكك من بين يديا، لا الحديدة لا المشعر هذاك. قالت راجلي دي مرتك المهبوله منا ولا دوك نعيط la police. عيطت لمحمد باش يشد ايمن ورحت ليها. جات تغلق الباب ونحط رجلي طبعت عليها الباب ودخلت وهي تعيط دوك نعيط لراجلي دوك نعيط la police. دخلت الكوزينة ونلقى قرعامه شغل فيها اللون تاعو بني، رفدتها وعيطت لمحمد قلت له ديها للراقي يشوف اذا سحور ولا وشنو هذا. راح محمد وانا نقولها قولي برك علاش حبيتي تسحريني، اذيتك كاش ما شفتي مني؟ وليت نهضر ونبكي، ضليت فوق راسها حتى قلت لها اعترفي قبل ما نعيط انا la police، لا بغا ما يحكموكش غير الفضيحة بزاف عليك. حتى اعترفت في الاخر. قالت لي عندها بنتها من الزوج الاول، وهذه بنتها مطلقة وعندها 3 أولاد. كي جابتها عند زوجها الثاني ما حبش وحاوزهم، قالت بلي حبت يكونوا قدامها. راحت باعت ذهبها على أساس تشري سكنة اللي كريناها، لكن مول السكنة ما حبش، حط سومة غالية، يعني كي ما قدرش تشريها رجع دارو للكرا حتى يلقى لها شاري. دارت سحور في الدار اللي فوقنا، بعدها كي لقاوها رجعت تدير عندنا، يعني باش تهرب الكرايين باش تهبط سومة تاع الدار ويبيعها لها. لجأت للشعوذة باش تستر بنتها مع الأسف، وما لجأتش لربي سبحانه. ناضت تبكي وتشهق وتقول إن شاء الله تسمحوا لي ربي يغفر لي. قلت لها قاعدة سامحناك، الذنب اللي درتيه كبير بزاف، توبي لربي قبل فوات الأوان. وحلفت فيها زيد نلقاها طلعت درج من دروج لجهتي نقص لها رجليها. هيا طلعنا بعد ما الراقي رقى الدار، فاتو يامات اللي بقاو وخملت قشي ورحلنا لدار جديدة. غير حطيت قشي طلعت نجري نشوف إذا ساكنين فوقنا ولا لا. قالك لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. قصتي ممكن تكون غير قابلة للتصديق، لكن مع الأسف أحداث حقيقية. وصلنا لنهاية القصة، نشكركم على حسن المتابعة.